الوعد إن كنتم صادقين لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفرون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينصرون. وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فلا يزال السياق في موقف المعاندين الكافرين بنبوة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ويسوق الله تعالى لنا مواقفهم مما جاء في قوله جل وعلا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون. الله تعالى يخبر عن مقولة المشركين الذين يستعجلون بوقوع العذاب بناء على ما وقر في نفوسهم من التشديد بما يقوله محمد صلى الله عليه وسلم، حيث إن نبينا صلى الله عليه وسلم كان يدعوهم إلى الإيمان والتوحيد لأجل أن يدخلوا الجنة ويسلموا من النار، فيستبعدون مثل هذا الكلام ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. يقولون للنبي صلى الله عليه وسلم: متى هذا الكلام اللي تقول إن بندخل النار، متى هذا؟ يقول لهم من باب المعاندة المبنية على الإنكار وعدم القبول بدعوة النبي عليه الصلاة والسلام، ومضمونه أنك تهددنا بالنار وليس هناك نار، إن كان عندك نار تأتي بها. هذا هو حصيلة ومضمون مقولته. فيقولون من باب الاستبعاد والرفض والإنكار: متى هذا الوعد؟ أي متى يقع ما تقوله لنا من أننا سنبعث سنحاسب وهناك ناس يدخلون جنة وهناك ناس يدخلون نار؟ متى هذا؟ أثبت لنا هذا الآن إن كنت صادقا. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. الله جل وعلا يرد عليهم فيقول: لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون بل تأتيهم بغتة فتبهتهم. يقول: لو تيقن هؤلاء المنكرين أن هناك بعثا وهناك عذابا وأنهم لا يستطيعون أن يمنعوا النار عن وجوههم ولا عن ظهورهم، وليس هناك أحد يأتي يدافع عنهم وينصرهم من آلهتهم التي يدعون. هذا من باب بيان حالهم بسبب الإنكار والرفض، وإلا لو علموا حقيقة ذلك الموقف العصيب لتندموا على مقولتهم ومواقفهم وإنكارهم، كما جاء في وصف حالهم في ذلك الموقف العصيب في قوله تعالى: لهم من فوقهم غلل من النار ومن تحتهم غلل. فالنار تكون أسفل منهم وفوقهم، تأتيهم من أمام ومن خلف
وعن يمين وعن شمال، من فوق ومن تحت، كما قال جل وعلا: لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش. والمهاد هو الفراش، والغطاء هو الذي يغشاهم من النار. وجاء في قوله تعالى في هذه الآية: حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم، أي لا يمنعون النار عن وجوههم ولا يمنعونها عن ظهورهم، لا يستطيعون أن يسروا إلى الخلف ولا إلى الأمام، فلا يتمكنون من وقاية وجوههم ولا وقاية ظهورهم من حر النار حيث تأتيهم تحيط بهم. وقد جاء قوله تعالى في وصف هؤلاء: سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار. سرابيل يعني الملابس التي يلبسونها من قطران، وهو الزفت المغلي، وهو من أشد أنواع المواد حرارة وقابلية للحرارة. والقطران هو الزفت. إذا صار الزفت موضوع في الشارع له سنة أو سنتين أو 10 سنين لا تطيق أن تمشي عليه في أيام الصيف من الحرارة التي يطيقها الإنسان ويتحملها، لكن هذا المكان لأن الحرارة فيه تتضاعف، فما بالكم إذا كانت يكون لباسا ملابس الإنسان مسافر من قطران وتغشى وجوههم النار أي تغطيها النار. نعوذ بالله من جهنم. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون ماذا سيكون الموقف في ذلك الموقف العظيم. هم ليس لهم أعمال تنجيهم، والذين كانوا يعبدونهم من الأصنام وغيرها لا قدرة لهم. آلهتهم التي كانوا يدعون من قبل لا وجود لها في هذا الموقف، لأن الحكم لله تعالى. وتلك الآلهة التي أمضوا أعمارهم في عبادتها التقرب إليها لم يجدوا لها أثرا. يقول جل وعلا: بل تأتيهم بغتة فتبهتهم، يعني بذلك قيام الساعة، أي أنها تأتيهم فجأة من دون أن يحدد لهم موعد لقيامها، شهر أو أسبوع أو ساعة أو يوم، وإنما هي تأتيهم بغتة. فتبهتهم أي أنها تذعرهم فيستسلمون لها حائرين لا يدرون ما يصنعون. تأتيهم الساعة فجأة وتنهار قواهم لأنه ليس عندهم وسيلة للتصرف، ولا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل. لا يستطيعون ردها، أي لا يستطيعون تأجيلها، ولا يملكون تأخيرها، ولا يملكون الفرار منها، ولا هم ينظرون أي لا يؤخرون. من طلب المهلة في التأخير فليس هناك وسيلة لتأخيره أو استثنائه. وهذه الآيات من آيات الوعيد، والتي يقصد منها أن يتنبه كل إنسان لحاله للاحتياط لمآله، فكل نفس ذائقة الموت وكل حي سيموت،
كل حي من المخلوقات سيموت، وحينئذ فماذا سيعمل بعد الموت، أو ماذا سيحصل له بعد الموت؟ وليس بعد الموت عمل، وإنما هو الثواب والجزاء. فالله تبارك وتعالى ينبه إلى ذلك الموقف العصيب الذي يحصل للكفار والمشركين الذين يرفضون التصديق بما جاء به محمد صلى الله عليه وسلم من دعوة التوحيد وإخلاص العبادة له وترك عبادة من سواه، ودعوته عليه الصلاة والسلام لترك عبادة الأصنام وسائر المعبودات غير الله جل وعلا. وكون هؤلاء القوم الذين يعرفون محمدا صلى الله عليه وسلم ويرفضون دعوته وهم يعرفون صدقه وحرصه ونصحه وأمانته، ومع هذا فيرفضون الاستماع بدعوته. فالله تعالى يحذرهم هذا التحذير، يقول: لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون فكان الموقف غير هذا، لكنه العناد الذي جعلهم لا يقبلون العلم الذي جاء به محمد عليه الصلاة والسلام. ومحمد عليه الصلاة والسلام علمهم أنهم سيموتون وبعد الموت سيحاسبون ويجازون، إن خيرا فخير وإن شرا. فالذين لم يعملوا الخير وإنما عملوا الشر ما موقفهم في ذلك الوقت حين تأتيهم النار من كل الجهات؟ لا يكفون عن وجوههم النار ولا يكفونها عن ظهورهم، فتأتيهم من الأمام ومن الخلف ولا مفر ولا محيد لهم حينئذ. ثم إن وفاة الإنسان وبعده هذه من الأمور الغيبية التي اختص الله تعالى نفسه بعلمها، لا يعلمها أحد، لا ملك ولا نبي ولا ولي ولا غيره. وحينئذ فإنها ستأتي فجأة، ستأتي بغتة، ستأتي من دون إنذار ولا إخبار ولا إشعار. وحينئذ ينبهت الناس لأنهم لا يستطيعون أن يعملوا شيء، انتهى وقت العمل. إذا قامت الساعة أو بلغت الروح الحلقوم لم يكن هناك مجال للعمل، بل تأتيهم بغتة فتبعثهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون، لا يستطيعون أن يمنعوها ولو طلبوا الإمهال والإنظار لا يحصل لهم. وهذا يجب أن يتنبه له كل مسلم لئلا يقع في شيء من الآثام والذنوب، وإن كان من أهل التوحيد فإن عليه أن يحرص على أن يختم له بخاتمة حسنة، وإذا وقع منه ذنب يسارع للتوبة النصوح، فإن لا ندري متى نرتحل ولا نعلم متى تنتهي حياتنا. وكما نشاهد في كل يوم وكل فرد عددا من الناس نصلي عليهم في حين أنهم كانوا معنا قبل ذلك ولم يوضع عليهم علامات أن هذا سيموت في اليوم الفلاني وذاك سيموت في اليوم الذي بعده. فعلى كل إنسان أن يكون حذرا وأن يكون مستعدا للرحيل. نسأل الله تعالى يغفر لنا الخاتمة وجميع إخواننا المسلمين. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ربهم معرضون.
آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون. يقول الله جل وعلا مسليا للنبي صلى الله عليه وسلم على ما يلاقيه من أذى قومه من الاستهزاء والتشريك: لست أنت الأول الذي استهزئ به، بل غيرك من الرسل قبلك استهزئ به. يقول تعالى: ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. أي أن الذين كانوا يستهزئون بالرسل عليهم الصلاة والسلام هم كثير، وما من رسول إلا وقد واجه من قومه العنة والمشقة والإيذاء والاستهزاء، فلا تستغرب ولا يقع في نفسك ضيق عندما تجد من قومك الذين يعرفون صدقك وحرصك على نفعهم سلامتهم، لا يقع في خاطرك ضيق بسبب ذلك الموقف. فلقد وقع هذا للأنبياء قبلك وعليهم الصلاة والسلام: ولقد استهزئ برسل من قبلك. وكانت النتيجة هي نصر الأنبياء ومعاقبة المستهزئين، ولهذا قال: فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون، أي وقع على هؤلاء المستهزئين العقوبة. والله تبارك وتعالى عاقب الأمم والأقوام الذين كانوا يسخرون من الأنبياء، كما جاء في قوله تعالى: ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين. فالرسل عليهم الصلاة والسلام كذبوا ولكنهم صبروا على هذا التكذيب وأوذوا وصبروا على هذا الأداء، وكانت النتيجة أن أتاهم نصر الله. والله جل وعلا لا يبدل سنته ولا مبدل لكلمات الله، وهو أن سنة الله تعالى هي نصر أوليائه وهزيمة أعدائه، ولا مبدل لكلمات الله. ولقد جاءك من نبأ المرسلين، أي من خبرهم ما تطمئن نفسك إليه ويزول ما بك من شر وهم وغم بسبب معاندة هؤلاء الأقوام. ثم يقول جل وعلا مخاطبا هؤلاء المكذبين: قل من يكلأكم بالليل والنهار، أي يأمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يقول لهؤلاء: انتبهوا لوضعكم، اعرفوا ما أنتم عليه. من الذي يحفظكم بالليل والنهار؟ من الذي يحفظكم بالليل والنهار؟ هل هو اللات والعزى ومنام؟ هل هو الله؟ قل من يكلأكم بالليل والنهار من الرحمن، أي بدل الرحمن. من الذي يحفظكم؟ ما هو الإله الذي تعتمدون عليه في حفظكم بالليل والنهار؟ بل هم عن ذكر ربهم معرضون، أي أن هؤلاء لا يعترفون بنعم الله تبارك وتعالى عليهم وإحسانه إليهم، وإنما يعرضون عن آياته وينكرون نعمه وينسبونها لغيره، وهذا من قبح عقيدتهم وفساد عقليتهم. وإلا فالذي يحفظهم بالليل والنهار والذي يرزقهم والذي بيده أمرهم هو الله جل وعلا. لكن هؤلاء
يعرضون عن ذكر ربهم والاعتراف بفضله وإحسانه وينسبونها لغيره. يقول جل وعلا: أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون. يقول جل وعلا: أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا، وأم هنا استفهام إنكار وتوبيخ وتقريع لهؤلاء، أي ألهم آلهة تمنعهم وتحفظهم غير الله؟ ليس الأمر كما توهموا ولا كما زعموا، ولهذا قال: لا يستطيعون نصر أنفسهم، لا يستطيعون نصر أنفسهم، أي أن هذه الآلهة التي يعبدون من دون الله لا تستطيع أن تنصر. هذه الأصنام التي يتخذونها آلهة لا تستطيع أن تحفظ نفسها، فكيف تحفظهم هم؟ لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون، أي ولا هم منا يجارون أي يحفظون، لأن الله تعالى كتب لهم الذلة. فالآلهة التي تعبد من دون الله الله تبارك وتعالى لا يحفظها ولا يجيرها. وحينئذ إذا كان المعبود ضعيفا فكيف يكون عابده؟ فالذي يعتمد على ضعيف ضعيف ولا يتحقق له مراده من عبادته. وهذا تنبيه إلى أن الإنسان يجب عليه أن يكون دائما مرتبطا بالله تبارك وتعالى، وأن يكون خائفا من الله وراجيا له، يخاف من عقاب الله فلا يجرؤ على المعاصي، ويرجو ثواب الله فلا يقنط من رحمته، يدعو الله خوفا وطمعا، ويعيش بين الخوف والرجاء. فالذي يخاف من الله لا يجرؤ على معصيته، والذي يرجو الله لا يقنط من رحمته، فإذا وقع منه ذنب سار على التوبة ولا يقول إنني أذنبت ذنوبا لا تغفر، فإن الله تعالى هو غافر الذنب وهو قابل التوب وهو شديد العقاب، ومن أمن العقاب أساء الأدب. ولهذا فالكفار ما وقعوا فيما وقعوا فيه من الجرأة على المخالفة لأوامر الله ونواهيه إلا بسبب عدم مبالاتهم بالله، فلم يعترفوا بالله ولم يعترفوا بقوته وحوله ولم يعترفوا بقدرته ولم يعترفوا باستحقاقه بالإلهية، فلهذا يقع منهم ما يقع بسبب هذا الإنكار. هذه الآيات تنبه كل مسلم إلى وجوب احترام النبي صلى الله عليه وسلم، وأنه لا يجوز الاستهزاء به ولا يجوز الاستهزاء بسنته ولا يجوز الاستهزاء بشيء مما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم أو دعا إليه. فالتخلق بأخلاق الرسول عليه الصلاة والسلام هي التي يجب أن تسود في المجتمع، والاتصاف بصفاته واتباع هديه هو الأمر الواجب الحتمي على هذه الأمة لكي تبقى سعيدة. ومن يجرؤ على الاستهزاء بالنبي صلى الله عليه وسلم أو بشيء مما جاء به النبي عليه الصلاة والسلام فإنه يدخل ضمن هذا الباب الخطير الذي يحصل به الإنسان على الكفر، نعوذ بالله من هذا. فالذي يسخر من شيء من شعائر الدين كمن يسخر بمن يقوم بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر
أو يسخر بمن يتبع السنة في لباسه أو مظهره فإنه يدخل ضمن هذا الأمر. ويجب أن يتنبه الناس ويحفظوا ألسنتهم، وكل إنسان سيحاسب عن كلامه وأفعاله، فلا يتوانى الناس أو يتراخوا أو يجرؤوا على الاستهانة بشعائر هذا الدين وما دعا إليه نبيها عليه الصلاة والسلام. الأمر الآخر هو أن الإنسان مهما كان عنده من القوة ومهما كان عنده من المال ومهما كان عنده من المنصب إلا أنه عبد فقير محتاج إلى الله، وأعوانه وأنصاره وماله لا ينفعه إذا أراد الله تعالى به سوءا. وحينئذ فعليه أن يتنبه لمكامن القوة ويسلكها. ومكمن القوة هو أن الإنسان يتجه إلى الله في كل أمره، يعتمد على الله ويتوكل عليه، لا يعتمد على ذاته ولا يعتمد على أعوانه من المخلوقين، وإنما يكون دائما مرتبط بربه جل وعلا في تحقيق مصالحه ودفع المساوئ عنه. الأمر الثالث هو أن من يعبد من دون الله ليس له حول ولا قوة، لأنه لا يستطيع أن يدفع عن نفسه ما يوقع الله تعالى به، فكيف يستطيع أن يدفع عن غيره؟ وهذه مسألة يغلط فيها كثير من الناس ممن يدعون الانتساب للإسلام وهم في الحقيقة ليسوا كذلك، كأولئك الذين يعتقدون في الأموات أنهم يصلحون أن يكونوا معبودين، فيذهبون إلى قبورهم ويدعونهم ويطلبون منهم الحاجات. تقول يا سيدي فلان أريد كذا، أريد أن تصلح ما بيني وبين زوجتي، أو أن تشفي مريضي، أو ترد علي غائب، أو تيسر لي العمل الفلاني. فهذا هو من جنس عمل أبي جهل وأبي لهب سواء سواء. والإنسان الذي هذا عمله هو مشرك مرتد عن الإسلام. سبحان من فتح الرعد بحمده والملائكة من خيفته سبوح قدوس رب الملائكة والروح. فيجب على الناس أن يتنبهوا لخطر هذه الأمور وينبهوا من يعرفونهم ممن يقعون في مثل هذه الأمور، وأن يدعونهم إلى ما دعا إليه محمد صلى الله عليه وسلم من التوحيد، من دعاء الله. والله تعالى لم يغلق الأبواب على الناس ولم يأمرهم بأن يتجهوا إلى فلان وعلان، وإنما أمرهم أن يتجهوا إليه وهو يجيب حاجته. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، فإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، ليس إذا دعا فلان. وعلى هذا فيجب على كل مسلم من يعرف في بلاده ما يقع من جنس هذه الأعمال أن يقوم بتنبيههم وإنقاذهم من الشرك ودعوتهم إلى توحيد الله وإخلاص العبادة له والتحرك عنه والبلاء في بدر. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا بلاء ولا هدم ولا غرق. نقف عند هذا الحد ونسأل الله جل وعلا العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة لنا ولوالدينا وذرياتنا وإخواننا المؤمنين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.